عسلامة، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا لاباس الناس الكل، ان شاء الله تكونوا في خير ونعمة يا ربي. جيتكم اليوم نهير جديد وفيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله ينال استحسانكم الناس الكل. اليوم عملت نهير باش ننظف الفرجيديرة هايكا، والله غسلتها وطواها كنشف فيها، عملت لها شوية، حطيت شوية ماء فيه شوية citron وشوية جافيل وغسلتها من داخل حاسيلو كلها. بعد ما فرغتك اللي فيها كلها هو من هنا فوق الطاولة حطيته وحاسيلو نحيت منها كل شيء، ونحيت اللي فيها كاللقجرة متاعها كل وكل الوحدين نحيتهم باش نغسلهم، وحطيت شوية ماء وجافيل و citron وغسلتها وتو نشف فيها. عملت كشميرة هيكا نشفها هكاك، ومن بعد في الاخر عملت لها شوية هكا شوية خل ومسحتها. سامحوني البنات قريجمي في حالة حتى صوتي متبدل. حاصلو هيكا كملتها محسوب، كملتها غسلتها ونشفتها، دو باش نعمل لها شوية هكا خل وكهو، وغسلت لها كاللقجرة متاعها كل نحط عليهم الكل، خليتهم حاسيلو سقطروا باش نرجعهم عاد ونرجع لها كل شيء. والنهار هذا ما عنديش معناتها روتين اخر، خرجت مشيت قضيت قضيتي متاع الشهر. قبل ما نخرج عاد غسلت الفرجيدير ونظفته وخليته امور واضحة نظيف بالكدا. كملت عملت لها مسحه من برا، انا غسلتها كلها حتى من برا زادا غسلتها وكملت عاد نشفتها تو كلها هيك باش نخليها محلولة انا شوية للهواء تشيح بالكدا ونرجع لها حسيلو كدبش نتاعها ونرجع شنيا. هاكم غسلتهم هذوكم وسقطوا بالكدا وشاحوا باش نرجعهم وباش نرجع اللي فيها الكل. حطوا لايك للفيديو البنات عيشكم، وتعليق باهي ان شاء الله ربي ينوركم. نشكركم على التعاليق اللي قاعدة توصلني، ان شاء الله ربي يبارك لكم وربي ينوركم. ان شاء الله تعجبكم القناة والفيديوهات وتكملوا معايا عيشكم. بحب تشجيع منكم، ان شاء الله ربي يبارك لكم الكل. شجعوني باش نكمل. وبالنسبة لي يشوف قناتي لأول مرة يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. شوفوا لهنا جبت هذوكم باش نحطهم هكا البلارات نتاعها ونرجع لها عدد بشر بشوي. قلت خليني نغسلها نعمل لها غسله باهيه هكا باش كان شريت حاجة ولا قضية نحطها على نظافة، تبدا نظيفة الفرجيدير ونحط فيه. حتى كالمنظمات هذوكم غسلتهم زاده باش نحط فيهم، كان فما خضرة ان شاء الله باش نقضي نحط فيه. تو باش نرجلها عادة كل شيء، نكون كملت معناتها شنية عندي في الدار، وباش نلبس حوايجي باش نخرج نمشي نقضي، نمشي نقضي قضية الشهر. عندنا نهارين في الشهر، قلت خليني نمشي نقضي قضيتي. وفات عليا القضية، الزيت وفى عليا، المقرونة، الكسكسي، كل شيء كل شيء كل شيء وفى علي. والله تكمل لي القضية مع الشهر بالضبط. بالنسبة للزيت هاك الدبوزة الكبيرة وفات، انا ما جاب لي راجلي دبوزة بويترة، ايترة ما تعمل شيء، ما تعمل شيء، نهارين هكا هو ما فيها شيء. نحب انا عادة الدبوزه الكبيرة ديما محطوطة في الدار. هنا عادة هاكا صورت معاك ومشيت نقضي، عملت دورها وقضيت اللي ناقصني الكل. هزيت شوية خميره وسكر فاني وخميره متاع خبز من هنا، اللي ناقصني الكل حسيب اللي نستحق لهم. هاكا انا حاجتي في حاجة باش نطيبها نلقى قضيتي موجودة في الدار، ما نبقاش نبعث نقضي من العطار ولا هاكا، يبدا عندي كل شيء موجود. والله هنا في عزيزة البنات ما خلطتش على الحاجات اللي عاملين فيهم برومو، ما خلطتش. هو يبدا من الاربعاء، انا مشيت نهار الجمعة والله لا لقيت حاجة، اصلا فارغة، اصلا فارغة، ما لقيت حتى شيء، كل شيء كمل. فما زيت نجمة عاملين فيه برومو والله لا لقيتها، ما لقيتش ما لقيت حتى شيء، حتى الماعون زاد ما فماش. هاك حاجات الكل مكثرهم عندهم مدة. شوفوا الكيسان هذوكم عجبوني محلاهم بالقص اللي شفته الاول في ال vert، ولقيت واحد اخر بعده في ال marron، ها هو في ال marron والابيض محلاه. الحاجات هذوما الكل عندهم مدة، ما همش جدد نتاع الجمعة هذه. قلت لكم ما خلطتش على حتى شيء. اللي باش معناتها يحب يخلط على البرومو يمشي من نهار الاربعاء، راه نهار الاربعاء يلقى كل شيء. هذوما كلهم قدم هاكم اصلا مبدلين ليهم السوم وحاطين. فماش الجديد متاع الجمعة هذه كله تهز، ما فماش اصلا، داخله بعضها، داخله بعضها على الاخر. فما حاجات هكا حلوين ما خذيتش الحق، ما نكذبش عليكم والله لا خذيت حتى حاجة الحق، ما خلطتش على حتى شيء. قضيت كانش قضيتي وكا ومتاع الشهر، حاجات اللي نستحق لهم واللي ناقصيني في الدار وهذاك هو، روحت. هذو متروسات هاكم نشوفوا فيهم تاع صغار تاع قلمات. عجبوني الطبقات هذوما شو محلاهم في ال blanc وفي ال noir، محلاهم. 6500 هذوك، وهذوكم 3500 كل plante. بالنسبة للطبق ما خذيت انا الشهر اللي فات والله خذيت طبق، ماني وقتها شاركته معاكم فك القضية في المولد، خذيت طبق ما حبيتش نزيد. هذا كل وقت اللي فاضل، الحاجات اللي فاضلة هاكم كدسينهم على بعضهم نتاع قبل الجمعات اللي فاتوا. اما بالنسبة للجديد ما فماش ولا لا فما حتى شيء، كله جديد. عملت دورة حسيرو بالكدا، تفرجت وشفت وقضيت قضيتي كيما تشوفوا هاكا حتى الاسوام مبدلين، بدلوا لهم اسوامهم، نقصوا فيهم هكا شوية، كل حاجات اللي ما تباعتش وداخله بعضها زاده، مش منظمة جملة. شوفوا هذه نتاع الحليب البنات محلاها كيما نتاع قبل لك الالومنيوم اللي عاملينهم وقتها يشروا فيهم العباد الحليب، محلاها هذيك. هذو محكوكم تاع فاحة هاكم بطبقهم بكلهم. وهذايا كل نتاع الحلوى bonbonnière، حاجات هكاكا والله كيما قلت لكم راه ما فما حتى شيء، ما لقيت شيء. عجبني كالطبق هذاك بلاتو محلاه inox محلاه تاع four. كيما تشوفوا عملت بكم دورة هاكا وشفتوا معايا كل شيء. باش نقضي عادة توا قضيتي وباش نخرج نروح. خديت كسكسي مقرونة طماطم وزيت وحاجات هكاكا. ان شاء الله تو نشارككم كل شيء ان شاء الله. ان شاء الله كي نروح للدار نصور لكم شنيا شريت. ولا عملت دورة بالكدا، بتيت شوية تفرجت ودرت وكل شيء وشريت اللي ناقصني وكها. ومن بعد عاد روحت هذا الريوم تاع الهريسة والطماطم. خذيت الطماطم ما عنديش والله، لا عندي الطماطم جملة. اخر حكة كملت البارح يظهر لي. الزيت كما تشوفوا زاده هاكا خذيت الزيت. النجمة اللي عاملين فيه برومو ما فماش والله لا فمها. كمل كل شيء، كملنا على بكري. انا قضيت هنا نهار الجمعة، وشنية نهار الجمعة؟ ثالث يوم، اربعة وخميس وجمعة، 3 ايام. ثالث يوم وفيه كل شيء. والله نهار اللي يبدا البرومو الناس تبدا على الصباح شاده الصف لبرا، والله العظيم نشوفهم برشا مرات الناس يبداو لبرا شادين الصف باش يدخلوا. اللي حاجة اللي فيها برومو تتهز. اللي باش يمشي بعد نهارين ولا 3 ما يخلطش على حتى شيء، والله لا يخلط. من هنا شامبوانات وكل شيء ما خديت شيء الحق. عندي شريت المرة، شريت عندي هنا ذا دبش متاع المكتبة، كالادوات متاع الصغار. خذيت انا باكو راما كاك الولد يحب، طلبوا عليه في المكتب راق راما، خذيت له ادوات كرارس وقلمات وتروسات وكل شيء كل شيء. انا قاعدة نشوف التروسات، التروس هذا معمر حاضر باش، اقلام تلوين، اقلام feutre، كل شيء فيه، ال gomme، البرايه، معمر حاضر باش. كملت عادة دورتي لهنا في الاخر هنا باش نكملوا. هاي مثل الاستشارة. عسلامة البنات، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا لاباس الناس الكل، وان شاء الله تكونوا في خير ونعمة يا ربي اللي تتفرجوا فيا. والله خرجت قضيت، حبيت باش نشارككم قضيتي شنيا، قضيتي نتاع الشهر. خديت راما، الولد يحب على اوراق راما هاوكم في المكتب يحبوا على الاوراق، وليت شريت له هكا راما. هذوما زوز باكوات بسكويت سايده، ان شاء الله نحب نعمل بهم خبز تهويه. لا طلعتنا منهم شوية. وهذوما زوز كريمة vanille. خديت هذا كروستينا لل goûter تاع الصغار، وهذا فرانس. نكمل معاكم هذا البنات. خديت لهم هنا sachet هذه نتاع كرواسون هيكا باش الصباح نسخن لهم ويفطروا بهم الصباح، يشربوا بهم قهوة، نحطهم في ال four يسخنوا ويفطروا بهم. خليت الخبز هذا زاد نعمل فيه لمجة لولدي الصغير. هذا gaufrette تحب عليه بنتي. هذا كسكسي خليت كيلو ولي زوز كيلو يتهوى نحاول يا اختي 2 كيلو كسكسي هاكا. خذيت يا البنات هنا الزيت، ها هاي كده خذيت بونبونه زيت خليها من غادي. هذا كيلو مقرونه، هذه تليفون نمر 1 نحبها انا هذيك الجيده باهيه. هذا باكو سكر محور. هذا باكو ملح. خديت شوربة لسان عصفور، نعملها مفورة انا ولا نعملها حتى مع جارية. خديت معرفش يظهرلي 4 باكوات شوربة لسان عصفور. خديت هنا 2 باكوات دويدة، وهذه خديت باكو مقرونة كرافة هاك. الشوربة لسان عصفور 3 يا البنات، في بالي 4 وهما 3. ارجع بلاصة غادي عشولتي، ارجع عشولتي. زيت تعمليها لي رمجتي. باهي باهي رمجة ولدي هذيك، رمجة تركين هاي. نجيبو خديت طماطم، خديت 3 حكوك، ناخو كان سيكام، انا نحب كان سيكام، كان ان شاء الله هما ما لقيتش نولي نتلز ناخو حاجة أخرى، ناخو يا الببغاء ولا Petit Paris، أما ديما ناخو سيكام. خديت هذه café chocolat، وخديت هذه زبدة مارغرينة هايكا. هذوما حب عليهم ولدي جابهم هاكم خذاهم. ذوكم زدت لمجتي. كرر بلاصتك، كرر بلاصتك طنعتيك. خديت سكر وخميرة فاني، سكر فاني وخميرة متاع حلو. هذايا العادي وهذايا بنكهة الزهر هاكا، نكهة الزهر هذا راه، وهذايا العادي وهذه الخميرة متاع حلو. هذوما شوكولاتة و gaufrette للصغار. هاكا نمشي للصالة. هذا زاد شوكولاتة للصغار. هذا خميرة نتاع خبز، خديت Smart Chef المرة هذه، وخديت الخميرة زوز والسكر فانيلي بالزهر زوز، والسكر فانيلي العادي واحدة برك خديت. وهذوما gaufrettes للصغار هاكم للمجة. خديت زوز هذوما كراميل وزوز بالحليب، وهذوما زوز شوكولاتة، كل زوز كيف كيف. هذوما شوكولاتة حليب وهذوما كراميل. وهذوما زوز باكوات jus زاد حب عليهم ولدي صغير، ها زوز باكوات. ان شاء الله نعمل لهم انا حاجات في الدار باش يهزوا لمجتهم. وهذه بالنسبة لقضيتي اليوم، قضيتي متاع الشهر شاركتها معاكم. نخليكم تكملوا معايا بقية الفيديو. كملت معاكم عاد البنات، وتو باش نكمل بقية الفيديو. هنا باش ننظم القهوة فك القضية، استغفر الله، باش ننظم القضية فك اللقجره هذوكم. ماني نظفته قبل بنهار معاكم هذا متاع اللقجره هذوما. باش نحط عاد قضيتي من اللوطه، نحط هكا الطماطم والمقرونه والكسكسي وكا الشربه والحاجات هذيك الكل. وعندي الفوق القجر الثاني نحط فيه الحاجات متاع اللي نعمل بهم الحلو، ولا نشريش حاجة للصغار بشكوت ولا حاجات نحطهم غادي. وهذايا باش نحط فيه حاجات متاع الحلو. اللي خذيتهم للصغار هذوكم، ونحط هكا الخميره والسكر وكل بسكوي كل شيء باش نحطو غادي في القجر هذاك. ان شاء الله يعجبكم الفيديو البنات، وان شاء الله ينال استحسانكم كيما وصيتكم. عايشكم ما تبخلوش عليا بال like والاشتراك، ان شاء الله ربي ينوركم الكل. ونخليكم مع بقية الفيديو، وان شاء الله في فيديو الجاي ان شاء الله.